لن تحترمنا الولايات المتحدة كحلفاء إلا إذا كانت شؤوننا الدفاعية ذات سيادة على أوروبا بناء استقلالها كما تفعل الصين. بهذه الكلمات الغاضبة أخرج رئيس فرنسا إيمانويل ماكرون عام 2018 دعوته من السر إلى العلن لتأسيس جيش أوروبي موحد بعيد عن الناتو ومستقل عن أي نفوذ أمريكي. واليوم مع ترأس فرنسا الاتحاد الأوروبي يبدو أن ماكرون بدأ وضع اللبنة الأولى في الجيش الأوروبي ودق المسمار الأول بنعش جيوش أوروبا بحلف شمال الأطلسي، وهو الحلف الذي وصفه ماكرون قبل مرة بالميت سريريا. فجن جنون أمريكا التي كان دونالد ترامب في بيتها الأبيض، حتى وصل الأمر بترامب لوصف تصريحات ماكرون بالمقرفة. ومع جو بايدن الآن فإن غضب واشنطن ذاته، وإن كان التنفيس عنه مختلفا، خاصة وأن ماكرون عاد ليحيي دعوته اليوم لتأسيس الجيش الأوروبي بالتزامن مع فتح قنوات تفاوض مع روسيا حول أوكرانيا بعيدا عن أمريكا ونكاية بها، حتى لا يكون الأمر تحت وصايتها عبر محادثات تحمل وجهة النظر الأوروبية للحل مع موسكو، بعيدا عن وعيد تصعيد وعقوبات وحروب وفق نهج واشنطن التي رأت بتحرك ماكرون الضربة الأولى لشق حلف الناتو وإرهاصا أكثر من واضح لإحياء الجيش الأوروبي وجعله حقيقة واقعة، رغم أن الهدف المعلن من الجيش الأوروبي بداية كان حماية أوروبا من العدوين روسيا والصين، قبل أن تتضح الحقائق بأن جيش أوروبا ليس إلا لحماية أوروبا من أمريكا وللخروج من عباءة حلف الناتو. فهل سيرى الجيش الأوروبي النور؟ وما هي حظوظ ماكرون لتحقيق حلمه، خصوصا عقب خروج بريطانيا من الاتحاد الأوروبي بعد بريكست؟ جيش عصي على الولادة. في عام 1950 ظهرت فكرة إنشاء جيش أوروبي لأول مرة، ويبدو أنه ليس على سبيل المصادفة أن فرنسا كانت وراء الفكرة، إذ كان الاقتراح حينها يتضمن تشكيل الجيش الأوروبي من فرنسا وبلجيكا وإيطاليا ولوكسمبورغ وهولندا وألمانيا الغربية، بهدف تعزيز الدفاع ضد التهديد السوفيتي آنذاك. إلا أن أمريكا أفشلت هذا المسعى بحجة عدم الحاجة لجيش أوروبي بوجود الناتو. وفي عام 1999 عاد زعماء أوروبا ليبحثوا فكرة تأسيس قوة عسكرية للقارة، إلا أن هذا المسعى أحبط من قبل أمريكا مجددا، قبل أن يحمل عام 2007 معه اتفاق دول أوروبا على إنشاء أول نظام لمجموعات قتالية مسلحة أوروبية، على أن تتشكل أول مجموعة من 1500 عسكري بغرض الاستجابة الأوروبية للأزمات الدولية. لكن لم يتم تفعيل القوة العسكرية الأوروبية منذ ذلك الحين، رغم أن عام 2019 شهد قيام ألمانيا وهولندا بتنشيط كتيبة دبابات 414، وهي الأولى التي تضم جنودا من دولتين من دول الاتحاد الأوروبي، حيث تم إنشاء الكتيبة لأن ألمانيا لم يكن لديها عدد كاف من الجنود، بينما كانت هولندا تفتقر إلى قدرة الدبابات. وهذا ما تم النظر إليه كخطوة نحو جيش أوروبي، فيما لم يتم التعامل مع اللواء الفرنسي الألماني في الألزاس بالطريقة ذاتها، كونه كان أقل نجاحا بسبب الاختلافات اللغوية والثقافية الكبيرة بين الألمان والفرنسيين. جيش ماكرون الأوروبي. اليوم يعود زعماء الاتحاد الأوروبي بقيادة الرئيس الفرنسي لدراسة تأسيس قاعدة أساسية للقوة الأوروبية سيطلق عليها اسم قوة الدخول الأول بحسب مخطط ماكرون، كخطوة أولى نحو تشكيل جيش أوروبي ليكون بديلا لحلف الناتو، على أن يشكل 5000 جندي النواة الأولى لهذه القوة العسكرية، مدعومة بسفن وطائرات حربية ودبابات ومدرعات وأسلحة صاروخية.
ورغم أن فرنسا ما زالت عرابة تشكيل الجيش الأوروبي، إلا أن 13 دولة أوروبية أخرى وافقت بالفعل قبل عامين، هي ألمانيا واليونان وقبرص والنمسا وبلجيكا والتشيك وإيرلندا وإيطاليا ولكسمبورغ وهولندا والبرتغال وإسبانيا وسلوفينيا. حيث وضع الاتحاد الأوروبي منذ عام 2020 في ميزانيته بندا للتمويل المشترك لتطوير الأسلحة بين أعضائه، ما شكل الخطوة الدافعة لصياغة اتفاق عسكري أوروبي بحلول عام 2022 ينقل الاتحاد الأوروبي من مجرد قوة اقتصادية كبيرة إلى حلف قادر على القيام بمهمات عسكرية تحت مظلة أوروبا حول العالم، خاصة بعد أن أدت رئاسة ترامب لزعزعة ثقة الأوروبيين بمدى التزام الولايات المتحدة باتفاقياتها العسكرية والتجارية معهم. وهو ما يبدو أن بايدن لم يفلح بإصلاحه اليوم مع عودة ماكرون لإحياء مقترح الجيش الأوروبي الموحد، ولكنه هذه المرة بصفته رئيس الاتحاد الأوروبي وليس فقط رئيس فرنسا. مسمار بنعش الناتو. في وقت تهدد واشنطن موسكو وتلوح بالحروب والعقوبات لإثناء روسيا عن غزو أوكرانيا، بدأ ماكرون تطبيق الشق السياسي من مخططه لتأسيس الجيش الأوروبي عبر فتح حوار أوروبي روسي مباشر بعيداً عن الولايات المتحدة، ربما ليس بهدف إيجاد حل للأزمة الأوكرانية بقدر ما هي خطوة نحو شق صف الناتو وإضعاف موقف واشنطن في الأزمة. ولا أدل من كلام الرئيس الفرنسي ذاته على هذا المخطط عندما قال إن على الاتحاد الأوروبي أن يبدأ محادثاته الخاصة مع روسيا بدلاً من الاعتماد على واشنطن لتجنب أكثر الأمور مأساوية على الإطلاق وهي الحرب. هو تصريح لماكرون بدا أنه رد على تهميش الاتحاد الأوروبي خلال مباحثات أمريكا وحلف شمال الأطلس مع روسيا حيال أوكرانيا، إذ إن بايدن يعلم علم اليقين أن فرنسا وألمانيا هما من تحفظتا دوما على انضمام أوكرانيا وجورجيا للناتو منذ عام 2008، وأن ماكرون الذي يمثل مصالح أوروبا اليوم يخشى قدرة روسيا على إغلاق صنبور الغاز والنفط عن أوروبا بذروة الشتاء، كما أن لفرنسا وألمانيا أسباب كثيرة لكي لا ترحبان بأي حرب مع روسيا، فباريس لا تشعر بخطر كبير من روسيا لأسباب جغرافية، على رأسها أن فرنسا بغرب أوروبا وتفصيلها آلاف الأميال وعشرات الدول عن روسيا. أما جيوسياسياً فإن مجال فرنسا الحيوي غرب أوروبا إضافة إلى البحر المتوسط وإفريقيا والعالم العربي. أما أوروبا الشرقية لم تكن يوما ضمن مناطق نفوذ باريس التي تريد النأي بنفسها عن أي عمل عسكري للناتو أو أمريكا من خلال جمع قوى أوروبا العسكرية بجيش أوروبي سينأى بنفسه عن أي حرب أمريكية روسية مقبلة من أجل أوكرانيا أو غيرها. كما أن النار تحت الرماد بين فرنسا وتركيا تجعل باريس مستعدة أكثر من أي وقت مضى لهجر الناتو وتأسيس جيش أوروبا. أما ألمانيا التي تعد أقرب للخطر الروسي من فرنسا هي دولة غير مسلحة نوويا ولا تقليديا، ما لن يسمح لها أن تمثل قوة توازن مع روسيا. كما أن جزء من رخاء ألمانيا الحالي ناتج عن إمدادات الطاقة الروسية، ما يجعل قرار برلين بخوض أي حرب مع الناتو وأمريكا ضد روسيا مستبعدا، وبالتالي لا يبقى إلا الجيش الأوروبي مظلة عسكرية يمكن لألمانيا اللجوء لها. ولكن تبقى التساؤلات بشأن الجيش الأوروبي الموحد، من سيتخذ القرارات فيه؟ وإن كانت أمريكا بيضة القبان بحلف الناتو، هل ستستطيع فرنسا أن تلعب الدور ذاته بالجيش الأوروبي؟